إفساد الصيام على كم مرتبة؟ 3 مرات. إفساد محرم ومن كبائر الذنوب، وهو إفساد صيام رمضان في رمضان. 2 محرم وليس من الكبائر، وإفساد الصيام الواجب في غير رمضان، سواء كان رمضان قضاء أو كان نذرا أو كان كفارة، لا يجوز أن تفسده إلا بعذر طبعا شرعي، الكلام اللي ما عنده عذر، وأنت آثم لأنه واجب، والواجب يجب إكماله، لكنه لا يصل أن يكون من الكبائر. المرتبة الثالثة إفساد جائز وتركه أولى من فعله، وهو إفساد الصيام النافلة. وفيه مرتبة رابعة، وهو إفساد جائز وقد يكون فعله أو تركه سواء، أو قد يكون فعله أولى من تركه، وهو من كان يصوم نفلا فدعي للأكل أو الشرب في عزيمة أو وليمة فله أن يفطر، وقد يكون إفطاره أحيانا أفضل إذا كان فيه جبر لخاطر صاحبه، أو كان الإفطار لمصلحة شرعية كدعته والدته ليأكل معها وعزمت عليه أمك، فهذا من بر الوالدين، فقد يكون الإفطار أولى من الصيام جبر لخاطر الوالدة، خاصة مثلا إذا كان ما عندها أحد وهي ما تعرف تأكل لوحدها، فيمكن أن تفطر لأجلها وأنت مأجور أعظم من أجر الصيام، لأن بر الوالدين أعظم من الصيام. فالمقصود والصيام يقضى، والبر لربما أنك ما تستطيع أن تستدركه فيما بعد. المرتبة الخامسة إفساد واجب، إفساد واجب، وهو من خشي على نفسه الهلاك. المرتبة السادسة إفساد مستحب، وهو للمسافر، فالمسافر الفطر له أفضل من الصيام.